وما شاء الله نبدو معاكم التنظيفه. شوفوا محلاها وما بينها كالتنظيفه الكل. اليوم déjà عديتو كل في ال cuisine. هذه بناتي شالوتو يخلوهم بمقابله، كل شيء مريقل. قشور البرقدين، قشور البرقدين، برقدين، قشور البرتقال باش نعمل بيهم ان شاء الله قهوة ولا بسيسه. OK، الدنيا الكل ريقلتها. bon، ال toilette شوية معناها دوشت، توا نظيفة هي، اما دوشت باش نزيد، اكيد باش نزيد ننظمها وكل شيء، كل شيء نظيف. وكل الفراشة الصغرونه ديك تونس في التواليت. هذه لينا تعمل في ال poupée نتاعها، تشد لها في شعرها. محلاها لينا دوميتك، محلاها محلاها ال poupée نتاع بنتي تهبل. عملت لهم بومبي، عملت لهم شو اسمه queue de cheval، ديك اسمها queue de cheval. وخيتي نهار كامل يشدوا ال bébé ولاهين بيهم، سيبوا حتى مامتهم ما عادش لاهين بيها. خليهم لي يا لبي. say hi، ارموا bisou، هاي هاي، ارموا bisou. لينا لينا، لا لا، قلت لك هكا bisou bisou من بعيد. voilà شكل منظر محليه. داري style américain في تركيا، في احلى بلاصة على فكرة في بالك ديزو. صحيح شوية من اللوطه من كريت هكاك الدار. تعرفوا لنا في تركيا ياخذوا عليك برشا dépôt وكري ومقدم ومؤخر ومؤخر ومقدم. هزوك البيبيات مغادي ماما. كما تشوفوا مازال باللارة ما كملتوش، عملت عليه هكا لمعة وكهو، ان شاء الله تو نكملوا. وهوني بيت النوم، وهوني كالعادة هذيك اخر دبش نشرته، الحمد لله خلصت من الدبش. OK، الدنيا كل مريقلة منظفة، محلاها الدنيا كي تبدا هكا. لنوس baby baby، نوريكم من برا المنظر محليه. ان شاء الله الناس الكل عيدكم مبروك، وان شاء الله ربي يتمم علينا العيد بخير، وان شاء الله اللي في قلبه حاجة ربي يعطيها له، وان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا. بالحق هذه احسن معناها حاجه، الدعاء هو احسن حاجه. ربي ان شاء الله اللي في قلبه حاجة ربي يعطيها له يا رب. البحر مش بعيد، استنى في الليل ما يظهرش، اما في البحر. شفتوا المول بكنت هذا اللي يشعل الكبيرة، هذا خطوة على البحر وخطوة عليا، هذا 5 دقائق معناها بالتاكسي، وعلى ساقي يمكن 20 دقيقة.